تحية كثير كبيرة لكل ال fans ل Head and Shoulders على فيسبوك. انا ريا موجودة هون على بلاتو تصوير دعاية جديدة خاصة فيي انا، لاني كثير متشرفه انه اكون السفيره الجديدة ل Head and Shoulders، خاصة الشامبو بزيت اللوز. رح نشوف هلا كل ال behind the scenes لهالدعايه المميزة جدا، مثل ما عم تشوفوا هون.